بلجيكا رقم واحد بالقصيره، رقم واحد. ويمكن وايد من الناس هسه راح تسمع هذا. انا متابعه صار سنين، اللي هو جوستاف بوكمانز. جوستاف بوكمانز. لا، بطل هذا جوستاف. هذا انا اسميه جناي المسموم، يعني شلون الحية المسمومه. لا لا، بطل. يعني شوف، هاي السنة هو من ورا رابع سباق ظل يدز بس اثنين، بس اثنين، بس اثنين. العام يدز بس ثلاثه، بس ثلاثه، وطبعا ما طلع من العشره، وحتى من يدز اثنين مرات اثنيناتن بالعشره. العام هو كان يودي ثلاثة والبولك يودي ثلاثه. طبعا هو مرتين فند الاول اول، وفند الثاني ثاني، وفند الثالث ثالث بسباقين، وما حد ذكره. تعرف ليش ما حد جوستاف؟ شوف، تعرف ليش ما حد يذكره وما حد يحكي بالاعلام؟ شنو السبب؟ ليش؟ شنو السبب؟ لان الرجال ما يبيع، ما يبيع، ماكو فايده، ماكو فايده من الذكر مالته، ماكو فايده نسولف عليه. طبعا هو العام بدا ب 14 طير، بدا ب 14 طير، يعني ودى باول سباق 14، والبولوك ودى باول سباق 12 طير، والستيكر دونجرز باول سباق ودى 151. إيه، ستيكر هو، شوف، ستيكر عنده نتائج قويه، بس هي ماخذينها عليه ودي عدد. صحيح. شوف، بالسباق الخامس او الرابع البولك يودي ثلاثه، وجوستاف يودي ثلاثه، والستيكر يودي تقريبا 89، 85 طير. الخلاصة النهائية من طلع السوبر ايس، الجوستاف اول سوبر ايس، والبولك ثاني سوبر ايس، والستيكر ثاني سوبر ايس. شوف، هنا من نحكي على قلة العدد وقلة الاميات اللي عنده، القصد شنو؟ ما يمنع انه انت تربي زوج زوجين مميزات وتودي حمام قليل وتفوز به، صح لو غلط؟ ابو شهاب، صحيح، هذا حكيك انت صحيح، بس احنا ما عندنا المربي المتمكن اللي يعرف حمامه. احنا جماعتنا خيرهم. يجرب يجرب. والله اللي شفته والله اللي شفته هاي اليومين الثلاثه، والله تاكدت انه ماكو واحد لازم حمام صحيح. ما لا، مو بس هاي. شوف، في يوم من الايام بعت طيور الواحد.